السلام عليكم. هذه الحصة غنشوفوا الجزء الأول من درس الهندسة الفضائية. كبداية بالنسبة للدرس ديال الهندسة الفضائية كيتمركز على جوج ديال المفاهيم أساسية، ألا وهي الجداء السلمي والجداء المتجهي. غنشوفوا التعريف ديال الجداء السلمي والصيغة التحليلية ديال الجداء السلمي في الفضاء، ومن بعد إن شاء الله غادي نشوفوا الجداء المتجهي ونشوفوا التطبيقات ديال الجداء السلمي والجداء المتجهي. نبدأ بأول نقطة وهي الجداء السلمي. تعريف الجداء السلمي. دونك بالنسبة لتعريف الجداء السلمي في الأول نعتبر الفضاء V3. لدينا ثلاث نقط A و B و C. نعلم أن ثلاث نقط A و B و C تحدد لنا مستوى، بحيث أن الجداء السلمي للمتجهتين AB في AC هو المسافة AB أو منظم متجهة AB في منظم متجهة AH. دونك الفرق بين الكتابة الأولى والكتابة الثانية كما نلاحظ أن H المسقط العمودي للنقطة C على المستقيم AB هنا H تنتمي إلى القطعة AB. بصفة عامة فالجداء السلمي للمتجهتين AB AC هو منظم المتجهة AB في منظم المتجهة AH. هذه في حالة إذا كانت المتجهتان AB و AH لهما نفس المنحى. بينما كما نلاحظ في المثال الثاني، نأخذ نقطة C مثلا كما في المثال، عندنا المثال الأول والمثال الثاني. الجداء السلمي للمتجهتين AB في AC هو ناقص AB في AH. الفرق بين المثال الأول والمثال الثاني أن هنا المتجهة AB و AH لهما نفس المنحى، بينما في المثال الثاني المتجهة AB والمتجهة AH لهما منحيان متعاكسان. دونك إذا كان عندنا متجهة AB لها منحى معاكس للمتجهة AH، نأخذ الجداء السلمي AB مضروبة في AC غادي يكون هو ناقص AB في AH. هذا بصفة عامة، هذا التعريف ديال الجداء السلمي في قسم الجذر المشترك. شفناه في المستوى، بطبيعة الحال يمدد هذه الخاصية تبقى صالحة بالنسبة للفضاء. التعريف الثاني وهو استنتاج للتعريف الأول، وهو أن الجداء السلمي AB في AC المتجهة AB في المتجهة AC وهو منظم المتجهة AB في منظم متجهة AC في كونسينوس الزاوية الموجهة بالمتجهتين AB AC. دونك ما هي العلاقة بين الجداء المتجهي AB AC يساوي AB في AC كونسينوس ألفا والعلاقة الأولى؟ دونك كما نلاحظ هنا عندنا AH AB AB AH. إذا أردنا كتابة AH بدلالة AC فنلاحظ أن هذه الزاوية اللي هي ألفا كونسينوس ديالها ألفا يساوي الضلع المحاذي AH على الضلع على الوتر اللي هو AC. يعني أن AH تساوي كونسينوس ألفا في AC. دونك قمنا بتعويض كوس ألفا AC في التعبير الأول، حصلنا على التعريف الثاني للجداء السلمي وهو AB في AC يساوي منظم متجهة AB في منظم متجهة AC في كونسينوس ألفا الزاوية المكونة بين المتجهتين AB و AC. بالنسبة للتعريف الثالث وهو استنتاج للتعريف الثاني، لأن أهم تعريفنا هو التعريف الأول. بطبيعة الحال هنا نأخذ المتجهة BC، ثم نأخذ متجهة BC مربع، ثم ندخل عليها نقطة A باستعمال علاقة شارب، فنحصل على المتجهة BA زائد المتجهة AC مربع، ثم نطبق العلاقة ديال المتطابقة الهامة BA مربع زائد AC مربع زائد 2 في المتجهة BA في المتجهة AC اللي كتعطينا ناقص 2 في المتجهة AB في المتجهة AC. 2 ناقص 2 المتجهة AB في AC. AB في AC هو الجداء السلمي AB في AC. داكشي اللي كنحصلوا عليه كامل كنردوه في طرف، والجداء السلمي AB في AC كنردوه في طرف آخر، كنحصلوا على التعريف الثاني. أهم تعريفنا هو التعريف الثاني اللي هو الجداء السلمي AB في AC يساوي AB منظم متجهة AB اللي هي المسافة AB في منظم متجهة AC اللي هي المسافة AC في كونسينوس ألفا الزاوية المكونة بين المتجهتين AB و AC. دونك من بين خاصيات الجداء السلمي عندنا خاصية التماثلية، يعني أن المتجهة U في المتجهة V تساوي المتجهة V في المتجهة U. في الضرب يمكن تغيير ترتيب المتجهتين، لأن الجداء السلمي UV يساوي منظم U في منظم V كونسينوس الزاوية UV.
في U يساوي منضم في كونسينوس في U. كما كتلاحظوا الزاوية U في هي ناقص في U، وكونسينوس ألفا يساوي كونسينوس ناقص ألفا. لذلك فإن الجداء المتجه U في يساوي في U. كذلك لدينا خاصية ثانية، خاصية الجداء السلمي، وهي خاصية الخطانية. كما نلاحظ إذا كان عندنا جداء سلمي متجهة ك U مضروبة في في كعدد حقيقي، بحيث كعدد حقيقي يساوي يمكن إعادة ترتيب الأقواس أو يمكن تحريك الأقواس في التعبير. كذلك لدينا الخاصية ديال الخطانية الثانية، وهي جداء متجهة U في مجموع متجهتين، هو بشكل عادي كما ننشر U على المجموع اللي هو V زائد W، نحصل على UV زائد V زائد U في W. الخاصية الأخيرة وهي خاصية تعامد متجهتين في الفضاء. نقول أن متجهتين U و V، نقول أن U و V منضميتان أو متعامدتان فقط إذا كان الجداء السلمي UV يساوي صفر. ما معنى ذلك؟ يعني أن إذا خدينا التعريف الثاني، يعني أن الجداء السلمي UV يساوي منضم U في المنضم V في كونسينوس الزاوية المكونة بين المتجهتين. الزاوية بطبيعة الحال غتكون هي P على 2، وكونسينوس P على 2 يساوي صفر. لذلك فإن الجداء السلمي الذي نحصل عليه هو صفر. هادشي كامل شفناه بالنسبة الأولى وبالنسبة للجداء المشترك. ننتقل الآن إلى الصيغة التحليلية للجداء السلمي في الفضاء. بطبيعة الحال عندما نقول الصيغة التحليلية فإن ما رأيناه في الفضاء، هذا الفضاء ننسب إليه معلم متعامد ممنضم مباشر، ألا وهو O E G K، بحيث O هو أصل المعلم، E هي المتجهة الموجهة لمحور الأفاصيل، G هي المتجهة الموجهة لمحور الأراتيب، K هي المتجهة الموجهة لمحور الأراتيب. دونك أهم حاجة هنايا خصنا نشوفو الصيغة التحليلية ديال الجداء السلمي. طبيعة الحال متجهة U أي متجهة خديناها من الفضاء، فإن هذه المتجهة لها أفصول A، ولها أرطول اللي هو B، ولها أرطول ألا وهو C. كذلك المتجهة V لها أفصول A'، أرطول لها أفصول A'، لها أرطول B'، ولها أرطول C'. دونك الجداء السلمي UV أي متجهة U لها إحداثيات، لها 3 إحداثيات في الفضاء، تكتب على الشكل الأفصول في E زائد الأرطول في G زائد الأرطول في K. دونك الكتابة ديالها هي هذه. في المتجهة V يعني AI زائد BG زائد C مضروبة في K. في المتجهة V وهي A'E زائد B'G زائد K'G. دونك هنايا أهم حاجة خصنا نفهموها أنه ملي كنضربو أي متجهة E في G أو E في K، فالجداء السلمي هو صفر. علاش؟ لأن المتجهات E G K فهي متجهات متعامدة على بعضها البعض. يعني مثلا ملي غادي نجي نشر هذا الجداء السلمي اللي هو AI زائد BG زائد CK في A'E زائد B'G زائد K'G، غنحصلوا على AI في A'E اللي هي AA', لأن هنايا عندنا نفس المتجهة. بطبيعة الحال المتجهة E في E هي المنضم E في كونسينوس الزاوية المكونة بالمتجهتين EE يعني الزاوية صفر، لأن E و E متطابقتان. دونك غنحصلوا على 1 لأن هذا معلم ممنضم. كذلك AI مضروبة في B'G، E في G صفر، يعني AB' في E في G غتعطينا صفر. AI في K أو C' في K، C' في K كذلك AI في C' K غنحصلوا كذلك على صفر، لأن E المتجهتين E و K هما متجهتان متعامدتان. BG في A'E تساوي صفر، لأن G و E متعامدتان. BG في B'G غنحصلوا على B' في G. BG في C' K غنحصلوا على صفر، لأن G و K متعامدتان كما كنلاحظوا، E متعامدة مع G، E متعامدة مع K. CK في A'E صفر، CK في B'G صفر، لأن K و G متعامدتان، K و E متعامدتان. كنحصلوا في الأخير على CK في C. دونك في الأخير غادي نحصلوا على A' في
إي إي، المتجهة إي إي، أو المتجهة جي جي، أو المتجهة كا، فالجداء السلمي لهاتين المتجهتين هو ماذا؟ مثلا نأخذ المثال الأول ويطبق على المثال الثاني والمثال الثالث على نفس الحالة. دونك إي المتجهة إي في المتجهة إي يساوي منظر المتجهة إي في منظر المتجهة إي كوسينوس الزاوية الموجهة بالمتجهتين إي إي. دونك الزاوية الموجهة بالمتجهتين إي إي بريم هي صفر لأن إي وإي متطابقتان. كوسينوس صفر يساوي واحد. دونك تعطينا هي المنظم إي في المنظم إي، بما أن إي يساوي واحد وإي يساوي واحد دونك هي واحد أس اثنان هي واحد. نفس الحالة تطبق على جي جي اللي هي المتجهة الموجهة لمحور أراتيل، وكذلك بالنسبة كا وهي المتجهة الموجهة بالنسبة لمحور الأراتيل. دونك في الأخير كنحصلوا على أ بريم زائد بي بريم زائد سي بريم، لأن منظر متجهة إي مربع يساوي واحد، منظر متجهة جي مربع يساوي واحد، ومنظر متجهة ك مربع يساوي واحد. دونك أ بريم بي بريم سي بريم. بالرجوع إلى الكتابة ديال المتجهة إي والمتجهة في، فإن الجداء السلمي للمتجهتين إي و في الفضاء في 3 هو ماذا؟ الأرسول في الأرسول زائد الأرطول في الأرطول زائد الأرطول في الأرطول. هذه هي الصيغة التحليلية بصفة عامة للجداء السلمي في الفضاء.